سلام عندما عرف السلام رق قلبي واستقام، طار في سرب الحمام إلى المقام. سلام في الملمات العتام، فاز من يرمي السهام، أيقظت ليل الظلام بلا كلام. سلام. الله يسعدكم شباب ويحميكم ويجمعنا بكم في الفردوس الأعلى من الجنة. شيخ منصور الله يسعدك. آمين. شيخ منصور ذكرتني بدعائك. تقريبا صلينا عندك رمضان قبل كورونا، قبل ما تجي كورونا الله يبعدها إن شاء الله عننا وعن المسلمين أجمعين. كنت دائما تدعي في دعاء القنوت يا منان يا منان يا منان في دعاء القنوت. ممكن تشرح لنا إيش اسم الله المنان؟ لأنه صراحة الواحد لما تقول يا منان يحس كذا بهيبة عظيمة. الله، اسم الله المنان من أسماء الله العظيمة. ومعنى اسم الله المنان أي كثير العطاء، الذي يجود بالنوال قبل السؤال سبحانه وتعالى. الله جل في علاه عظيم المنن جل في علاه، هو الذي امتن علينا بالحياة، وهو الذي امتن علينا بالعقل، وهو الذي امتن علينا بالنطق، وهو الذي سبحانه وتعالى امتن علينا وصورنا فأحسن صورنا جل في علاه. الله عز وجل يقول في سورة إبراهيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ومن أعظم المنن التي امتن الله عز وجل بها علينا بعثته صلى الله عليه وسلم. الله جل في علاه يقول: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سبحان الله. وأنت قاعد تقول الذي يجود بالنوال قبل السؤال. هذا طبعا أذكر شيخ الإسلام الله يرحمه قاعد يتكلم عن المنان وهو الله جل وعلا، ويجود بالنوال كما يقول ابن تيمية قبل السؤال. ترى يا جماعة لما تستحضر يجود بالنوال بالعطايا والهبات والأشياء اللي أنت ترغب فيها قبل أن تسأله، ترى هذا يملأ قلبك باليقين بالله. يعني الحين لو كل واحد منا كذا غمض عينه وبقي يستحضر كم من منة من الله بلغت ما سأل الله إياها مرة واحدة. أنا ما أقول قبل سنة ولا أقول قبل يوم ولا قبل ساعة، لا أقول أثناء تفكيرك. الهواء الذي تستنشق سألت الله إياه، العافية التي تمشي بها وتقوم وتقعد طلبت الله إياها، المال الذي يملأ جيبك سألت الله إياه، العافية التي تتناثر من جسدك سألت الله إياها. يا الله. هذه نعم عطايا من الله كثيرة. ولذلك سبحان الله الله جل وعلا، وهذا من توفيق الله لك، إذا استحضرت يجود بالنوال، وهو الله جل وعلا يجود بالنوال بالأشياء التي أنت تتمناها قبل السؤال. طيب إذا سألت الله بماذا سيجود عليك؟ إذا كان الله يجود عليك قبل أن تسأل، طيب إذا افتقرت إليه وتضرعت وبكيت وانكسرت بين يديه جل وعلا، أي خير سيبلغك؟ أي منة ستصلك؟ ولذلك سبحان الله لما جاء النبي عليه الصلاة والسلام، هذا يعطينا درس كبير في درس المنان، إنك إذا بقيت تستحضر نعم الله ناظر أي النعم العظمى التي من الله بها عليك. صحيح في عندك مال وقروش وبيت وأسرة وهذا أشياء جميل، لكن المنة الكبرى أن الدين يملأ قلبك. تطلع للمسجد 5 مرات في اليوم، خرجت من بطن أمك على التوحيد وبقيت عليه، سألت الله إياه مرة واحدة، هديت إليه من غير أن تسأله. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما وقف عند الصحابة كما في الصحيحين في يوم حنين قال: أما لو شئتم لقلتم فصدقتم وصدقتم. المهم لما قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام: جئتكم ضلالا فهداكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي. وإذا بالصحابة يعني يستحضرون كيف كانوا ثم ماذا أصبحوا، قال الله ورسوله أمن.
ولذلك الله جل وعلا، شوف تأمل في عطايا الله ومنح الله جل وعلا وخير الله الواسع والسابغ وتلك الخيرات التي تلاحقك. يعني أنا لا أقول انظر إلى اسم المنان أثناء طاعتك، لا، استحضر اسم المنان أثناء معصيتك. سترك وأمدك بالصحة وأنت في غرفتك لا يراك أحد وقد أقفلت عليك الباب، الله يدخل لك الهواء من تحت هذا الباب. يا الله سبحان هذه المنة. الله. وش هذا الاسم العظيم الذي يملأ قلبك حياء من ربك؟ ولذلك الله جل وعلا قال: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، غير مقطوع ولا ممنوع ولا مكدر عليك فيه. حتى خير الله الذي يصلك لا شوائب فيه. يا جماعة هذا يخليك وأنت كذا أقرب ما تكون من الله وأنت ساجد، كذا يداهم رأسك ويملأ قلبك المنان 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 المنان، فتجد في قلبك تلك الإشراقة التي تستشعر أنك تناجي ربك الذي يعطيك من غير أن تسأل. فكيف إذا بقيت الآن سائل له ماذا سيفعل الله بك؟ أنت الآن في هذه الحالة وأنت قد وضعت أشرف ما فيك في الأرض، أنت أقرب ما تكون من المنان. وهذا يوصلك إلى درجة كبيرة من اليقين بالله، وأن المنن التي في السماء هي أقرب إليك من المنن التي في جيبك إذا دعوت الله بيقين. كلام جميل عن اسم الله المنان، وهي صفة لله سبحانه وتعالى في حقه مدح جل وعلا، أنه هو الغني، هو الخالق، هو الرازق، خزائنه لا تنفد. لا إله إلا الله. لكنها سبحان الله في حق المخلوق، في حق الإنسان هي صفة ذم. الناس لا يحبون المنان، بل الله سبحانه وتعالى لا يحب العبد المنان. الله. لأنه من أنت ولا شيء كنت. سبحان الله. خاصة بالله. النعم اللي أنت فيها ذي اللي تتفاخر بها على الناس هذه ترى كلها من الله. أنت من أنت؟ ما عندك شيء قبل الله. ما عندك شيء أبدا. كيف تمن على الناس؟ عشان كذا الله سبحانه وتعالى ما يحب هؤلاء. لا إله إلا الله. بل النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث عظيم يفزع قلوب الناس من هذه الصفة الذميمة. قال: 3 لا ينظر الله إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم يوم القيامة. من هم؟ قال: منهم العبد المنان. العبد المنان الذي يمن على الناس. أنا أعطيتك وأنا سويت لك وأنا فعلت لك وأنا. وش الجزاء يا شيخ؟ معليش عد. لا ينظر الله إليهم. أيوة. ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم يوم القيامة. عذاب أليم. نعم. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة منان، يمن على الناس، يذل الناس بعطائه. أنا أعطيتك وأنا فعلت لك وأنا سويت لك وأنا. هذه الصفة الذميمة لا يحبها الله، اللي يقول لك أنا وأنا وأنا. حتى قال ابن القيم رحمه الله: وليحذر العبد من طغيان أنا ولي وعندي. لا إله إلا الله. هذه الكلمات الثلاث فليحذر العبد منها. فأنا قالها إبليس قال: أنا خير منه. أول من قالها طغيان. أول من قالها أنا خير منه. وعندي قالها قارون: إنما أوتيته على علم عندي. لا إله إلا الله. قال الله: فخسفنا به وبداره الأرض. ولي قالها فرعون، قال: أليس لي ملك مصر. يتفاخر على الناس. هذه الأنهار تجري من تحته. فليحذر العبد من طغيان هذه الكلمات، وليتواضع لله ولينسب الفضل والمنة لله جل وعلا. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. معلش بس يا شيخ، كيف الواحد يقدر يعطي طيب بدون ما يمن؟ سبحان الله. الإنسان إذا انقطعت أطماعه عما في أيدي الناس تعلق بالرب الكريم رجاؤه، وأصبح هو قاعد يقدم الصدقة يشعر أنه هو مع أنه دافع المال بأمس الحاجة إلى هذه الصدقة أكثر من الفقير. يا الله. الفقير يحتاج الدرهم والدينار، صح؟ وأنت حينما بذلت هذا المال تحتاج الله. ولذلك الله جل وعلا ينبئك عن جزاء الذين تجردت أفئدتهم من كل ما عند المخلوقين وتعلقت بالله، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. طيب ليش؟ وش الدافع الرئيس؟ إنما نطعمكم لوجه الله.
لوجه الله ابن تيمية يبين لك أنك إذا قلت اللي أعطيته المال ادع لي ترك خرجت من هذه الآية، لأنك طلبت الجزاء من المخلوق ولم تطلبه من الله. يكون قلبك نظيف عما في أيدي المخلوقين حتى عما في ألسنتهم. يا أخي أنت مو بتبي الله، الله سيعطيك. أنت مو عندك يقين أن الله اللي بيعوضك، الله بيعوضك. أنت لا تخلي المخلوق يدخل بينك وبين ربك. خلاص أنت الله جل وعلا يقول لك في الحديث القدسي: يا ابن آدم أنفق عليك. أنت خلفك وعوضك من الله ليس من المخلوقين. ولذلك الله جل وعلا قال: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. شوف، هي لحظة عابرة دفعوا فيها مال لمسكين. وشوف الناس اللي تبي الله، مسكين ما حد يرجو منه منفعة، صح؟ وأسير أنت صاحب منه عليه وعندك تحت يدك وتحت سلطانك وقوتك، ويتيم من ترجو منه؟ لا أب ولا مال، وربما إنسان حتى ماله وتركته ليست في يده. لكن هذول اللي فعلا تشعر أن أفئدتهم إنما تريد ما عند الله وحده لا شريك له. يا أخي النبي عليه الصلاة والسلام لما التفت إلى عبد الله بن عباس قاعد يعلم ابن عباس، هالشاب هذا الصغير اللي وراه، ترى ما كان هذا الدرس في قصور ولا كانت في سفن وبواخر، وإنما كانت على ظهر حمار. قال ابن عباس أو قال: يا غلام احفظ الله يحفظك تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. يعلمه النبي عليه الصلاة والسلام في تلك الرحلة السريعة أنه خل قلبك يحوم حول عرش الله في كل تفاصيل حياتك. لين هذا الدرس العابر أخرج لك ترجمان القرآن وحبر الأمة. طيب ليش؟ لأنه في قلب يبي الله فعلا، في قلب يريد الله. ولذلك الله جل وعلا لما علم جل وعز أن هذه القلوب تريد ما عنده فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها. يا جماعة ترى هذه صدقات كانت عابرة. ثناء المخلوق اليوم يتبخر، مدح الناس بعد ساعة ساعتين يزول. أما الله جل وعلا قال: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. كيف الإنسان يكون كذا؟ يكون إذا كان قلبه فعلا يريد ما عند الله. ولذلك أختم بهذا. ذكر ابن قتيبة في عيون الأخبار أن رجل قال لابن شبر: ما رأيت فلان قلي، قال أعطيته كذا، قال وفلان فعلت فيه كذا، وفلان قدمت له كذا. قال ابن شبر كلمة عجيبة أدبت قلبه، قال: لا خير في المعروف إذا أحصي. تعدد لي جمايلك على الناس هذا ما في خير، وما أردت بهذا المعروف وجه الله والدار الآخرة. فأسأل الله أن يجدد نياتنا لله. الله يجدد نياتنا لله. جميل. الله يعطيكم العافية. بعض الناس ما يعطي أو حتى يحذر من العطاء إلا للناس اللي مثلا من نفس لونك، من نفس عرقك، من نفس جنسك، من نفس حتى البلد. هذا فعلا مشكلة التمييز العنصري، هذه الإسلام حاربها من بدايات نزول هذا القرآن ونزول النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يخاطب الأمة ويخاطب الناس ويحارب هذه العنصرية. قال: أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد الله. لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأعجمي على عربي ولا لأحمر على أسود ولا لأسود على أحمر إلا بالتقوى. الله. الإسلام جعلنا سواسية، إنما المؤمنون إخوة، المسلم أخو المسلم. وآية عظيمة تتلى إلى يوم القيامة، الله أخبرنا بأن أكرمكم عند الله أتقاكم. إيش الآية يا شيخ منصور؟ يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ثم قال الله عز وجل: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الميزان عند الله التقوى، التفاضل عند الله بالتقوى. الأتقى هو الأعظم، هو الأفضل عند الله عز وجل. بلال الحبشي في الجنة وأبو لهب القرشي في النار. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فلا تمايز في الإسلام ولا عنصرية في الإسلام. المؤمنون إخوة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يسلمه. الله. واليوم حلقتنا عن اسم الله المنان. المنان
يعالج هذه القضية وهذه المشكلة الكبيرة. كيف؟ نعم، لونك وجنسك إيه؟ وقبيلتك، من أعطاك إياها؟ الله المنان. الله. هل أنت طلبتها؟ لا. ما طلبتها، هذه كلها من الله، كلها من المنان، هو الذي من عليك. فلا تفتخر على أحد ولا تتعالى على أحد، الله. لأن ما أنت فيه كله من الله سبحانه وتعالى. الله. فالمسلمون إخوة. فكر أنت الآن المسلم أخوك المسلم في مشارق الأرض ومغاربها، الله. فخلي المسلمين عندك سواسية، تعطي المسلمين كلهم في مشارق الأرض ومغاربها. وهذا كان موجود حتى في مدرسة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. بلال صديق لعمر القرشي، وصهيب اللي تربى في أرض الروم صديق لأبي بكر القرشي، سلمان اللي من أرض فارس صديق لعمار بن ياسر الذي كان في مكة. خلاص النبي صلى الله عليه وسلم ألغى كل شيء وجعل الرابط الوحيد إنما المؤمنون إخوة. بل حصلت مشكلة بين المهاجرين والأنصار، وقال رجل يا للمهاجرين، قال الرجل الثاني يا للأنصار. فالنبي صلى الله عليه وسلم غضب، قال بدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم، دعوها فإنها منتنة. يا سلام. دعوها فإنها منتنة. هذا التمايز والتفاخر. صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم يقول دعوها فإنها منتنة. فسبحان الله، منن الله عز وجل علينا كبيرة جدا، ومن أعظم المنن أن يمن الله عز وجل علينا بدخول الجنة. قال الله عز وجل: فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. فمنة الله عز وجل فضل وتذكير، ومنة العباد تكدير وتأيير. شوف عظم اسم المنان، ترى في الجنة وفي النعيم وخضرة وزوجات وأنهار قاعدين يتذكرون فمن الله علينا. شوف هو في بطن النعيم الحين، حتى اسم المنان ما غاب عنه. الله أكبر. يا الله الحمد لله. صلى الله أن يمن علينا جميعا يا رب المصورين والمشاهدين، يا ربي الله أن يمن علينا بدخول الجنة يا ربي. اللهم آمين. سلام